السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا والف مرحبا البنات في القناة ديالكم. اش اخباركم الحباب؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وعلى يخطيكم عليا وعلى كلام الزوين، كلام الطيب، الكلام الحلو. تسليم رجال الله والجواد والصالحين. البنات، الناس العزاز اللي يخطيكم عليا، الله يسول فيكم الخير والربح. انا والله الا فرحانة بزاف وانا كنقرا التعاليق ديالكم، ما تصوروش هذا هو المظنون فيكم. شكرا على طاقة الحب والتقدير، الله يجعل ربي يحفظكم وينجيكم. تسليم الرجال الله والجواد والصالحين. قراءة عامة مدققه بالتفصيل كتشمل الارملة العازبه المطلقة وحتى المتزوجة. لا اله الا الله محمد رسول الله. يلا البنات، اللي يخطيكم والله يسول فيكم الخير والربح والتيسير. اللي بغات شي حاجة ان شاء الله ربي يحققها ليها بجهد الله والنبي رسول الله. واللي مريض الله يشافيه ويقعد وساد، والله يعطيكم صحتكم. طلبوا وتمناو غير الصحة، تكونوا بصحتكم كاملة مكموله، كل شيء سهل. الصحة هي الساس، هي الاساس. الحمد لله. هادشي اللي غادي نقول لكم، انكم كما كنقولوا رميوها في سفينة الله، وربي ما كيخيب حتى شي واحد عبده نهائيا. هذا ما كان. يلا البنات، قراءة عامة مدققه بالتفصيل. الله يحقق لكم الاماني ديالكم. قراءة عامة كما قلت لكم، البيضاء والسمراء والعازبه والمتزوجه. ان شاء الله نشوفوا الفال ديالكم. ان شاء الله تكون قراءة مفتوحة مفتوحة ديال الطالع. غادي نشوفوا وجه الله اشنو غادي يطلع لكم. نبداو ان شاء الله القراءة بالبنت البيضاء حساب جواد، وكما قلت لكم غتكون قراءة مفتوحه. الطاقة اللي غتوصل من عندك وشنو جاي في طريقك، شنو جاي من الايام. الا عندك شي حاجة قريبه تبان، عندك شي حاجة بعيدة، حنا غنشوفوها على حسب طاقتك ونيتك، ونخليوها طاقة كما قلت لكم في الاول، طاقة مفتوحة في القراءة. يلا البنت البيضاء، اي حاجة بانت وطلعت انا غادي نقولها لك. ضغطوا على زر like وما تنسوش السلام على سيدنا محمد الان في التعاليق. قلبك تخمامك باش الله، قلبك تخمامك باش الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله. يلا هالبيضات. لا اله الا الله محمد رسول الله. نشوفوا حسابك والكارطه ديالك شنو غادي يطلع لك، وشنو عندك في طريقك وطاقتك بنيتي، وشنو عندك في الطريق. ان شاء الله الا بغى الله الحاجة القريبة ولا الحاجة البعيدة اللي عندك انا غادي نقولها. تسليم رجال الله. يلا البنات البيضات، سمعوني مزيان يعطيكم الرضا. كاينه اللي مزروبه وعندها تسرع وكتقول بلاتي تاجلت لك، خصوصا هاد الشهر اللي فات قلتي فوقاش يخرج هاد الشهر، فوقاش يسالي، فوقاش يسالي ويدخل الشهر الجاي، لانك كتقولي بغيت نوصل لك المراد ديالي، يعني متسرعه على شي حاجة مسنياها وبغيتيها توصل في اقرب وقت، في اقرب وقت. كاينه اللي كتخمم فلوس، كاينه البيضة اللي طالعه هنا كتخمم رزقها ونيتها حاليا على الرزق وباغا الفلوس وباغا فليسات، يعني ماشي فليسات قلال، نيتها باش تدخل شي فليسات كبار، وكتقول من اين، يعني خصني ندير اي حاجة. راه كنقول دائما قراءة عامة يعطيكم الرضا. كاينه اللي قلبها على راسها وربي يفتح لك البيبان المخبله، قلبك على ذكر عاطي بظهره ملفت عليك. وكاينه على انتقال، كاينه اللي على انتقال كتخمم، وكاينه اللي كتخمم على خروج البحر ولا قطيع البحر، كاينه اللي كتخمم في الوراق اللي هي على طبله المخزن، كاينه اللي عندها سؤال في هذه القراءة هذه كتخمم في طاقة سلبية ما بين الاوقات اللي هي تساؤلات عندك على، كتقولي شنو عندي غدا، دائما كتبقاي تقولي شنو عندي غدا، كتقولي شنو هذا الشيء، هذا العارض اللي عندي واش غيبقى مرافقني، كتقولي واش انا هاد حياتي كلها واش غتبقى فيها، واش عندي واش غتحقق فيها الاماني، واش امنيتي غادي تحقق، واش عندي فيها الخير، واش هاد الايام الجاية ولا المستقبل. انا قلت لك عندك تساؤلات في راسك وعندك سؤال كبير في راسك، وعندك دائما كتقولي واش غنبقى ديما اللور، الناس القدام وانا كنزيد 10 اللور. وقلبك كما قلت لك في الاول على الفلوس بنيتي، وتخمام كذلك في الوراق وفي ليسات وفي المدة والحاجة الثقيلة وفي القش وفي الانتقال وفي شي حوايج. شي ذكر ملفت كما قلت لك، هو ملفت وانت ملفته، ماشي غير هو، يعني انت ما عندك غرض، يعني انت عندك الذكر هو الثالث، عندك في المرحلة هي الثالثة. كتقولي دابا انت شوفي فين جيتي، دابا انت عندك الفلوس والعمل وحاجه جديدة اللي تفرحك، واما الذكر انت وياه معاطين بالظهر، خصوصا اللي طالع الحينطي هنا، الطاقة الاولى طالع عندها الذكر الحينطي هو الاول اللي في البلاد البعيدة، كيشوف الطريق ولا ناوي يسافر للطريق البعيدة. المهم انت عندك شي غيار مع الذكر اولا الذكر عندك ما واقفلكش طريقك بالفرحه، كاينه مشاكل بيناتكم بصفة عامة للمتزوجه او العازبه او المنفصلة او ارملة، يعني عندك الذكر هو الاخر، يعني باغا مستقبلك هو الاول، يعني كتفكري في الفلوس، كتفكري العمل، قلبك على الفلوس من الضربة الاولى، يعني هذيك الحاجة الثقيلة. الزيارة طالعه لك بنيتي في الطريق، وبالفرح وبفتح الطرقان وبحال البيبان. زيارة يا انت جاية من طريق زياره، يا كتشوفي ليها وكتقولي عطلتها وانا ضروري نديرها، ولا على الاقل نصدق. راك هادشي كيدور في راسك كتخمي فيه. لا اله الا الله. ها انت كتشوفي فين جيتي. كاين اللي عندها شي تردد، مرة كتقول انا ما كاين لاش ندير، اولا راه غندير، راه انت الراس عندك كيدي ويجيب، يعني كل وحده وعلى حسب الطاقة ديالها. كاين اللي مترددة على هاد الطريقة هادي ومشطونه ومبرزطه عليها، حتى العتبة ديالك كديري فيها شي حاجة ديال الجواد، كضوي فيها شمع ولا كتبخري فيها البخور ديال الجواد، وهذا الشيء هذا راه واقف عليك بنيتي، راه خصك ديريه في طريقك. طلع عندك هنا المهمة في طريقك، والشمع ديالها الضوء ديالها واقف عندك، خاصك تضوي الشمعة في العتبة، هي نهار الخميس هي نهار الاثنين، يا ضويتي هي كتقولي غنضويه. مازال غتفرحي على الفلوس. انا قلت لك من الاول الكارطه ديالكم تيتخمامك فلوس هما الاول، كتخمامك فلوس وطبلات المخزن عندك كتخمي فيها، غتوقع شي ورقة والامور ديالك غادي تكون. وكاينه هنا اللي هنايا اللي قلبها على رجال الله وكتهضر وتتكلم معاهم، وكاينه الامور ديالها غادي تيسر، وعندك هادشي قريب كنشوفوه، الفلوس والحاجة ثقيلة وطريقك اللي غتكون منورة، والامنية اللي نتيا عندك راه دي غتشديها تشديها، راه واقف عندك الخير والخمير. كاين اللي كنشوفها عيانه وماشي مرض ديال الطبيب، لا كاين اللي مريضه وعيانه ماشي مرض الطبيب، عندك كما كنقولوا كاين اللي عينيها كدمع، كاين اللي حرق الراس، كاين اللي غتجيها شقيقه في الراس كتجيها بنيتي راه عندك البرودة في الراس، وكاين اللي عندها توكال قديم، كاين اللي موكله من قديم. مرة سمعتي لي خرجي لك العشوب، خارجي لك العشوب، وخاص كما كنقولوا استفراغ، خاصك ديري شي غلايه بنيتي وطبخيه وديريه. الطاقة السلبية اللي كتخمي فيها السحر كتخمي فيها ما بين الاوقات، كتقولي واش هاد السحر واش يبقى عندي، واش هاد الحاجة اللي باغاها دائما ومتمنياها، والاكثريه الحاجة اللي عندك معطلة. كاينه اللي عندها تعطيل في الزواج، كاينه اللي هي في الطاقة اللي طالبه على تريكه وما عندهاش، كاينه اللي طالبه على رزق ولا على العمل ولا الحاجة اللي عندك معطلة من سنوات راكي كتخمي فيها وطالبه الله على الفرج وتكون عندك. سمعتيني وكتقولي يا ربي تحيد هاد الشهر خصني غير داكشي اللي خصو يكون الشهر الجاي. داز عندك غيار البيضاء، ماشي ما داز، داز بينك وبين نفسك تغيرتي هاد الاسبوع هذا ولا ما بين البارح اليوم راكي انت شتك تغيرتي، بحال اللي انت عمرتي وضيمتي وبكيتي لداخل، تفكرتي شي حاجة ولا دازو عليك شي حاجة ولا سمعتي بشي حاجة حسيتي حتى بالدميعات ديالك هبطوا. طلعت بنيتي عندك المهم بكيتي ولكن تفاجئتي من بعد. لا اله الا الله محمد رسول الله. كل عام بنيتي كتبكي على تحقيق الامنية، سمعتيني ما كتوصليهاش. كان كيكون عندك انت تجديد، كيديروا لك التجديد بنتي كل عام كتجدد راسو، ولكن اللي غادي نقول لك هذا العام هذا ان شاء الله باذن الله غيخرج منه الدموع، يخرج منه الهم، يخرج منه الغم، يخرج منه كلشي، والطريقة كتكون فيها غير الخير والزهر والتيسير والفرج. عندك جوج كره ولاد رجال الله في الطريق حتى هما كاينه، الكارطه ديالك عامرة جواد، عندك الخير وعندك خبر الخير وعندك علام الفرح وفرحتك قريبه. واصله شي حوايج حققتيهم وما تقوليش هي ما وصلتيهاش، لا وصلتيها، هي خدمتي، هي ترسمتي، هي دخلك فلوس، هي قطعتي بحر. المهم عندك شي حاجة ثقيلة مادية وصلتي ليها ولا غتوصلي ليها، غتوصلي ليها، غتوصلي ليها. سمعتيني؟ لان السنوات اللي دازت كنتي واكله الدق، كنتي واكله، كنتي مقفولة عليك وكنتي محبوسة ديال السجن ديال الدنيا، ولكن الحمد لله الفرج كبير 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 عند الله. ديري يا بنيتي هادشي اللي قلت لك ان شاء الله وباذن الله، ما تبقايش تخممي بالطاقة السلبية نهائيا، ونوضي بخري ونوضي حيدي عليك داك العكس كله، وغسلي وديري التغسيلات وديري التفوسيخات، وضروري ديري الاستفراغ. الحمد لله كاين الخير. كاين اللي جربت بزاف د الحوايج، كاين اللي دارت الفاسوخ وباقي كدير، كاين اللي كتحارب وكتحارك، كتحارب مع العوارض والاسحار، كتقاتل معاها وتبارك الله عليك. سمعتيني؟ نخرجوا منها وندخلوا ان شاء الله البنت السمراء. تسليم الرجال الله والجواد والصالحين. يلا البنت السمراء. يلا السمراء، قلبك تخمامك باش يتك الله، قلبك تخمامك باش يتك الله، قلبك تخمامك باش يتك الله. كل ما كتعرفي شي حد كيمشي بلا سبب، كيكون ميت عليك باغيك ولكن ما كيكملش معاك، كيخليك في نص الطريق. حتى الا جا شي حد كتقلب، كيكون داخل بنيه الزواج والمعقول، من بعد كيولي باغي شي حوايج اخرين، من الحلال كيولي باغي الحرام، كتقلب. لان السحر اللي داير لك السمراء كتقلب لك البشر، العوارض ما خلاتكش القبول، ولكن كاينه طاقة شفاء قدامك، كاين الفرج، القلم بعيد عليك الحمد لله، عندك الجواد، وكاينه طاقة شفاء من السحر على صحتك. دار لك التماريض، مرضتي من جوج النواحي، جسديا نفسيا. ماشي غير في ذاتك وعظامك، لا حتى النفسية مرضت. كاينه اللي دوزت اكتئاب ولا وسواس قهري، ما كاينش اللي كتنعس، كديتي كتخمي، يأستي، فقدتي الامال، قلق مستمر، خوف، تخافي وانت ما عارفاش السبب علاش ملي كتخافي، لا من الناس لا من الجماعة لا من اي بلاصه، كان عندك واحد التردد وعندك الشطنه، كتبغي ديري الحاجة وكترجعي. صحيح السحر كان دار باش يحمقك، ولكن الحمد لله دابا ثابته، عندك جواد ثابتين ربانيين مطاكين عليك، مطاكين عليك السحر، سحر ضعاف ضعاف، ماشي بحال اللي كنتي بزمان. والدليل راكي راه وصلتي لشي حاجة خديتيها السمرة، ومازال متبنيه وطالبه السمرة على حوايج اخرين، وعندك الخير. بزاف الناس اللي عندكم مشاكل بسبب سحر فايت لكم، حتى الا تزوجتي جاك فراق طلقتي، ما طولتيش في هاد العلاقه. وكاينه اللي ولدت جوج كورة وعندها المشاكل وطلقت ومازال غتزوج جواج اخر وغتقطع البحر. والحاجة اللي كتقولي ما توصلش ليها راه غتوصلي ليها. عندك فلوس وعندك عامل اللي كتخمي فيهم حتى هما، اللي كتقولي محال واش تكون لي، راكي وصلتيها ولا غتوصليها. المهم ان شاء الله باذن الله عندك الخير. وكذلك كاينه اللي وصلت لداكشي اللي بغات. الطاقة الغالبة هنا انك يدخلوك فلوس ولا غيدخلوك فلوس، واخا كتقولي الرزق اللي عليه العين ومتبوع، كاين بحال اللي ما كاينش، ولكن كيدخلوك، ولكن كيطيروا من بين يديك. العين على رزقك. دابا العين هذه هي المشكل ديالك، هي الطاقة السلبية اللي عندك، هي خصها تقلع. عين كبيرة خرجت بصحتك ومرضاك. دعاود الخير معاك، نتيا مولات الصدقة، كديري الخير بزاف، حاجتك ما هي ديالك، بنت العز، كتشمي يدك تشبعي، شي ذكر بيض عندك، خبر الخير غادي يبشرك، غيهضر معاك في مكالمة ولا تليفون، غيهضر معاك في تليفون غيفرحك بها. هاد الذكر هذا مكالمة من عنده غادي تجيك ولا message. طلع عندك الضوء ديال رجال الله حتى انت في طريقك، الروحانيات ديالك واقفين طالبين منك شي حاجة، ولا كديري شي صدقه ولا كسعه كتخرجيها ولا خرجيها، او كضوي شي شمع في العتبة ديالك، ولا شي بخور ولا شي طبق كتهديه، شي صواب، شي تبيته. المهم وفي وديري الغرض، ضوء بضوء، طريقك منورة بنتي البنت السمراء، طريقك واضحة، طريقك باينة، عندك الخير، عندك الخمير، ومازال تشوفي اكثر واكثر. ربي غيسترك، عندك ستره دنيا واخره، عمرك تخيبي. انت عندك اكثر من نيه، كاينه بزاف د النوايا في قلبك وغتوصليهم كاملين وحده مورا وحده. اللي جاي عندك راه فيه تعويض كتير وكبير، كل وحده والنية اللي غادا بها. فهاد القراءة كاينه اللي نيتها رجوع، عندك الرجوع مع هاد السيد اللي ناوية، كاينه اللي ناوية الزرق غيرجع معاك راه غيرجع، اللي ناوية الابيض حتى هو راه غادي يرجع، اللي ناوية السمر حتى هو راه غادي يرجع. كاع الطاقات اللي عندكم، السيدة السمراء اللي مع الابيض ولا اللي مع الحنطة ولا اللي مع السمر راه حتى هو غادي يرجع. ثلاثة كل وحده كاين رجوع. كاين بزاف اللي داخلين عندي منفصلين مفارقين، كاينه مشاكل، راه غادي تصلح الحال ديالك وحاله السيد هذا غادي يرجع لك. كاينه اللي داخله بنيه فلوس، فلوس راه غادي يدخلوك، طابله العمل غادي تقاد، غيكون عندك خدمة تبارك الله وكارتك مزوهره. وكاين اللي داخله بالحاجة الثقيلة، وكاين اللي داخله بالوراق والسفر ولا فيزا ولا شي حاجة، راه غادي تكون طالعك زيارة بحراويه، زيارة بحراويه، تزوري والي بحراوي وتاخدي شمعة بيضاء تمرمديها في الزهر وفي الحنة خضراء ورميها في البحر ونوي فيها نيه وطلبي فيها امنية. بنت لاله عيشه البحراويه واقفة عليك. الاكثرية اللي ناوية الطرقان يتحلوا، اللي ناوية السفر طرق بلاد البعيدة سهلة، اللي ناوية على ذكر بعيد هادشي راه غادي يكون عندك. ولكن المهمة هي الاولى، عطيها تعطيك. كاين اللي كتخمم كذلك في شي صواب، يا قديتيه يا ضويتي ليها ولا عاد ناوية كتقولي نسبق. المهمة هي الاولى في رجال الله. بجوج عندك نتيا، عندك وجوه جداد كذلك تعرفيهم داخلينك، لان السحر دار لك مانع على الزواج ولا على الذكورة ولا على القبول ولا على المزوجة، دار لها المانع على الحيض ديالها ولا الحوض ديالها عفوا، وحتى لولادك سحر واصلهم ولا ممسوسين. ولكن باقا غتفرحي على ورقة غتوقعيها، عندك حاجة ثقيلة غتفرحي بها ان شاء الله وبجهد الله وبرسول الله. كاينه وحده اللي غتاخذ قرار انفصال، ما بقيتيش باغا اسمر، ووحده ما بقاتش باغا الحنطي. علاش؟ لانهم ما بقيتيش واخده هاد السيد وليتي واخده عائلته، مدخلين فيك بزاف. هاد السيد مابقاش كيبان لك، ما عنده شخصية، معدوم، ما عنده كلمة تاديتي تضريتي، كتشوفي راسك بوحدك اللي كتقادي هاد العلاقة وهو كيخرب غادي وكيخرب غادي وكيخرب. غتاخدي قرار بالانفصال. هادشي اللي غادي نقول لك، عندك طلاق، ولكن انت اللي باغا، اما هو لا، راه كيدير محاولات، ولكن انت كتقولي ما كاين والو، ما كاين لاش نرجع وما كاين لاش نكمل، الخيط راشي وغتوصلي من بعد. هادشي اللي غادي نقول لك، نخرجوا منها وندخلوا للحنطيه السمراء. ديري صدقه، غير ديري الصدقة غتفرحي فرحه كبيرة. يلا الحنطيات. قلبك تخمامك باش يأتيك الله، قلبك تخمامك باش يأتيك الله، قلبك تخمامك باش يأتيك الله. عندك شي حاجة مهمة في طبله المخزن بالفرح، ورقة الحلال، الزيارة طالعه لك انت يا بنيتي، وحساب كيتقد بالزيارة. طلع لك الباشا حمو خليج الله، وطلع عندك المهمة عيشه بجوج واقفين عندك بالفرح وبالزهر وبتيسير، جوادك حايطينك وحارسينك وحاضيينك، ورقة كيتقاد وغيكون عندك ركوب الحديد، حسابك غادي يتقاد لك بالزيارة. انت مملوكة عامرة بالجواد، عامرة برجال الله. طالعه لك محكمة الحمر الباشا حمو، انت عاطيه بظهرك للغيار للناس، كتشوفي غير حالك ولراسك، شغلك حياتك بغيتيها تقاد، داكشي اللي متمنيه بغيتيه يكون، ما عندك غرض لا في الطالع لا في النازل، ما كتهضري في ناس، ما كتجبدي ناس، الحمد لله نيتك صافية، قلبك كبير، عندك الخير. جوج كره طالعين في طريقك نتيا، واحد قلبو عليك واحد كيخمم فيك، جوج عندك الابيض وعندك حتى الحنطي المائل السموريه، واحد نتي معاه كتعرفيه هو قريب غيدخل لحياتك حسب طاقات كثيرة، كل وحده تاخذ طاقتها وتاخذ اللي ليها وتخلي ماشي اللي ليها. والحنطي عندك في البلاد البعيدة اللي قريب السمر. الروحانيات ديالك انت كيبغيو الصداقة بزاف، ربانيين كيبغيو الصداقة، اكثرية في المشاش القريطات، طعمي قطيطات، مشا والده، حليب، فرماجه. طالعين الناس زرقين هما سبب المحنة والاذيه. ضريتي بزاف بنيتي من ثلاثة الناس مجوجات عاود دمروك، سمعتيني؟ دمروك بنيتي الحنطيه، وحده بيضة وحده حنطيه قريبه السموريه، البيضة عامرة وعندها الصدر وسط منهم ذكر مور القلم السمر كيخدموا عنده، سمعتيني؟ هاد الشيخ هذا ولا هاد الفقيه هذا مايل للسموره كيخدموا عنده، هذا زرق. وكنشوف شي واحد اخر باغي يرجع لك لانه زرب ودابا راه كيندم عليك، ولكن عندك الطريق. العديان اللي مأدينك وضارينك ربي غيجليهم من طريقك، غيبعدوا من طريقك. هادو اصلا عندهم مشاكل ومازال غيزيدوا يغرقوا. عكوسات نحس هادو، داكشي اللي داروا لك انت رجع عليهم لصق ليهم. دابا ولاو عندهم عوارض لاصقين فيهم هما وتركتهم، هم ومشاكل وتماريض وغيارات، واخا ما يبينوش بالربي اللي عالم بهم يستاهلوا اكثر واكثر. هادو راه يستاهلوا يحيدوا من الدنيا، ما خصهمش يبقاو. مريضه في عظام كلون مخطوف، عندك زيارة ولا شي نادر روحاني ما بين الوقات، كدوي تكلمي كتقولي ندير شي كتراجعي، باقي ما وفيتي بالك معاك، تقولي ندير ما نديرش، نقضي ما نقضيش، شي صواب غديري ولا تبيته ولا شي طبق ولا شي صدقه. كل لون النادر اللي كتخمم فيه مع الروحانية ديالها ومع جوادها، جوادك مطاكين عليك هازين عليك، خصك تعطي الفتوح ديالهم، شي حاجة باقي ما خرجتيهاش. كل وسبه ديالها، انت كديري شي سبه، كاين اللي كتقول البعد، كاين اللي كتقول ما عنديش الفلوس، كاين اللي كتقول تنشوف تتقدر الغرض. هادو راه الجواد، راه ماشي البشر، ماشي بحالنا حنا، ماشي البشر اللي فيه القوالب والنفاق والكذوب، راه الجن هذا، راه الجواد حقاني نيشان نيشان، عطي تاخذ نيشان. وانت عارفه عندك رجال الله مطبوعة، وانت بجوادك وعندك السلالة والشجرة، وما تلعبيش معاهم مع جوادك. كما كان الحال شفتي معاهم الخير وكاين الخير، وطلع لك مجمع ديال زيارة، طلع لك شعري ضوك بنتي في زاوية ولا فولي صالح، ولا صدقي بدنيا ولا طعمي الحيوانات. ساهله بزاف البنات اللي كيسولوني على الزيارة، بما اني هضرت على الزيارة طلعت عندك في طريقك وهما بعاد، سمعوني. ولا اللي متغربه كتقول لي واش ممكن نعطي شي وحده دير شي زيارة، الام ديالي الاخت ديالي، دير لك زيارة بحال اللي انت حاضره، لان غتنوب عليك ولا غتسخر لك، انت مصيفطه فلوس غتقضى لك المسائل ديالك باش دي تصويرتك وتقول هذا الشيء مصيفطه فلانه بنت فلانه، كتقضى كتوصل الزيارة. بالنسبة للبنات المغتربات لان كيسولوني بزاف عليها، هادشي اللي كندير لهم حتى انا، هادشي اللي كاين والحمد لله الغرض كيكون مقضي. اش غادي نقول لك الحنطيه، انا كنقول لك عندك شي سمر عنده ركوب الحديد، رامي عليك العين، العارض غيبعد عليك بنيتي، غيخرج في حالته العوارض اللي عندك راه غادي يخرجوا. كاينه شي حاجة مستمرة في علاج وربي غادي يدير السباب، يا شي وصفه غديريها غتكوني سبب الفرج وحلال البيبان، يا شي رقيه غطيحي فيها غتولي ترقي بها نفسك. المهم كاين خير، والسحر غيرجع لمواليه وغيبعد، القلم غادي يفوتك. شي واحد موظف عندك سمر يا استاذ يخدم في بلديه طرف طريقك، هذا كيشوف لك ولا كيعرفك. لا اله الا الله، خير كتير غتوصلي ليا الحمد لله، خير كتير كتير. تاثير السحر خفيف عليك، ماشي ثقيل كيف الاول، وغتحيديه في مرة وانتي بيديك، لان عندك البركة ديالك بنيتي، وعندك طاقة علاجية بين يديك، عندك عتبة ولا عندك رحيل ولا عندك انتقال ولا حوايج جداد ولا عتبة جديدة ولا فرش جديد. الزهر، عندك ورقة الزهر وعندك ورقة الحظ ولا طاقة روحانية قلت لك غديريها، شي حاجة غادي تكوني هذا بخور ولا شمع، المهم شي حاجة غادي ديريها عندك وفيها الخير. ورقة الحظ طالعه ليك على وريقات وعلى عتبة. لا اله الا الله محمد رسول الله. البنات كان هذا هو الفال ديالكم، كان فال مفتوح. لا اله الا الله محمد رسول الله. نتلاقاو ان شاء الله فال جديد طالع جديد، وبسلام عليكم.